السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان، تحية لكم وتحية جميع المشتركين والمتابعين بقناة تاع السي مظاهر. سنة سعيدة عليكم، الله يدخل عليكم الصحة والعافية وباش ما تمنيتو، والله يخلي البلاد ديالنا ديما في أمن وأمان وطمأنينة. كما شفتوا الإخوان، مؤخرا شفنا واحد الناس خرجوا كيطالبوا بالاغلاق نتاع l'application تاع تيك توك، مطلب جماعي، الا مش نقدر نقول واحد 90%، 80% نتاع المغاربة ولاو كيطالبوا بالاغلاق تاع التيك توك. وانا بدوري كنضم الصوت ديالي للصوت ديال هاد الناس هادو، انني حتى انا مع الاغلاق نتاع التيك توك هذا. علاش؟ ماشي واحد غادي يقول لي لانك ما كتربحش به ولا ما كتجنيش منه الفلوس ولا شي حاجه. لا، انا دائما صريح، الفلوس كندخلهم من اليوتيوب الحمد لله، هذا رزق سقاه الله، واحد النعمة عطاها لي ربي، خدام بها الحمد لله، عايش بها بخير وعلى خير. تيك توك ما كنجنيش منه الفلوس لانني ما بغيتش نجني منه الفلوس، لانه كون عندي الرغبة انني نجني منه الفلوس سهله، راه كنتنقل بزاف خارج ارض الوطن، ممكن انني ننشا ونكري واحد ال compte نتاع تيك توك على برا ونخدم به هنا عادي ونولي كنجني الفلوس كيف كيدايرين الاغلبية ديالهم، الله يعاونهم الله يسهل عليهم. ولكن الاخوان، مني ولينا كنشوفوا بعض الاشخاص هذوك الافعال اللي كيقوموا بها في التيك توك، اللهم المسؤولين يحبسوه، المسؤولين يحذفوه، المسؤولين يمنعوه، لانهم عندهم من السلطة اللي كتخول لهم انهم يحبسوا هذا الشيء هذا. علاش الاخوان؟ لانه انا كنتصفح، كندخل كنتصفح في تيك توك، اش ولينا كنشوفوا دابا؟ قبل كنا كنشوفوا الناس اللي بعقلهم اللي كيدلدوا ريوسهم، الدل مدلدل، هذا سميتو الدل مدلدل، القمه نتاع الدل. دابا الانسان شنو عنده في راسو؟ عنده كرامته، عنده شخصيته، هادو تخلاو عليها مقابل انهم يجنيو واحد المبالغ ماليه اللي ما غدوم ليش. هادو الناس بعقلهم. دابا شنو؟ حتى الناس الصغار اللي نقدروا نقولوا قاصرات وقاصرين، شباب وفتيات، تاثروا لانه ولاو كيسمعوا دوك المبالغ المالية اللي كتجنى من تيك توك، ولاو حتى هما تيديروا نفس الشيء، ولاو كيديروا نفس الشيء. الوالدين ديالهم ولاو كيقول لك اودي هاد التيك توك ولا كيشكل خطر على الابناء ديالنا، ولا كيجيب لنا العيب والعار للمنزل ديالنا، لانه العائلات ولاو كيتسبوا ولاو كيتعايروا، تيقول لك ما ربيتيش بنتك، ما ربيتيش ولدك، ما هذا ما هذا ما هذا ما هذا. واش انا بالله عليكم غنسمح لولدي ولا بنتي انه غيمشيو يديروا هاد الفضائح هادو في التيك توك؟ لا، ولكن انا ما كنراقبهمش 24 ساعة على 24 ساعة باش يكون بالي مرتاح. اللهم نفضل ان المسؤولين الدولة انها تحذف هاد التطبيق هذا نتاع التيك توك، لانه ولاو خلق مشاكل ومشاكل كبيرة، مشاكل ومشاكل كبيرة. اقسم بالله الجالي الا انا كنعس، كندخل للدار كنبقى كنتصفح التيك توك، كنتصفح فيه كنشوف هذا هذا هذا، هذوك اللايفات ما كنشوفهمش، مجرد كيطلع ليا هذا دير كسكاس، هذا دير مجمر، هذا يتفرقع عليك هذاك المجمر، بغيت انا يكون فيه العافية بزاف يتفرقع عليك. ها اللي داير كل ما عرفت شنو تيقول هذا، انا هذا انا هذا انا هذا، الله يستر الله يخرجنا من دار العيب بلا عيب. ملي كندخل كنبقى كنشوف، كان هذاك الشيء ما كنشوفوش، شي حاجة اللي هي عندي فيها الفائدة كنتفرج فيها، ما عنديش فيها الفائدة ما كنتفرجش فيها. كنعس maximum لوحده الليل كنعس، انا كنفيق بكري 6:30، 6 الصباح وداك الشيء، كندخل كنعاود نشوف، كنلقى الناس باقين دايرين المباشر، باقي الناس دايرين المباشر كيشوفوا هذاك الشيء. واش دابا الانسان داك المجهود اللي كدير باش تشوه راسك مقابل دراهم معدودة، ما قدرتيش دير مجهود ودير محتوى زوين. اللي تقدر يتفرجوا فيك الناس ويشجعوك. اقسم بالله انا والله شهيد، لانه انا الناس شجعوني ودعموني، ما نكرش خيرهم. ولكن ملي كنت كنشوف، ملي تنشوف على سبيل المثال، والله الا كنلقى تبارك الله نساء محترمات كيديروا تيقدموا واحد المحتوى نتاع الطبخ، كي تيدير الطبخ، كندخل كندير abonner كندير j'aime وكنشوف هذاك، لانه كتقدم محتوى. انا عزيز عليا الطبخ، عزيز عليا الاكل، الشهيوات، داكشي، كندخل كنشوف. انا كل صباح كندخل كنشوف واحد السيدة في العمل ديالها في واحد l'usine الخياطة ودايره، وكتشوف تتقدم الناس طريقه العمل، كيفاش كيعيشوا الاجواء وهذاك الشيء زوين. هذا محتوى زوين، ماشي مشكل، الله يسهل عليك اختي. ولكن باش تنوض تخوي عليك الماء، مخشي في لابابو وما عاد كاع فين مخشي، غدا بعد غدا لخوك شي صلد الزبل، على الله وعسى تخشى فيه ويجي الكاميو يدي دين امك. انت ما كرهناش، وسمحوا لنا الاخوان على هذا le terme هذا، لانه هادشي ولا كيضر في الخاطر، والله الا كيضر. انسان يدير محتوى زوين، غدير محتوى زوين، كاينين الناس اللي كيتبعوك. يلا ماشي كلشي كيبغي التفاهه، كاين الناس اللي كيمشيو كيتبعوا شي حاجة اللي محتوى زوين. بحالي انا كنمشي كنشوف شي حاجة اللي كتعجبني كنتبعها. والله انا معجب بواحد السيد عندنا هنايا، عنده lavage في مراكش في الحي الصناعي، كيقدم واحد المحتوى زوين، واحد طريقه الالقاء، واحد الاحترافيه، واحد الكلمات، تبارك الله عليه، الله يسر. ديما متبعو، كيمتبع جميع الاخوان اللي كنستافد منهم والاخوات اللي كنستافد منهم. ولكن واحد ما غنستافدش منه، من طبيعة الحال ما غاديش ندخل عنده. وراه اللومه ملي كنشوفوا ما برامج كيشجبوا هاد الشيء هادو، كيستنكروا هاد الناس هادو، كيقول لك راه نتوما اللي كتشجعوهم، نتوما اللي كتدعموهم. لا راه بالفعل، لان كل ما كنتش تدخل عنده، ما كيشوفك، ما كتساعدو، ما حتى شي حاجه، غيعيا غيمشي في حالته. بحال بعض الاخوان والاخوات تلقاهم تيقول لك اودي بغينا استشارات، تقول ليه شنو هذا، تيقول لك راه بديتو ولكن ما كملتش. c'est normal، البداية كتكون صعيبه، ولكن الاستمرارية الحمد لله، مور الاستمرارية كتكون نتيجة ايجابيه. لا لهذا الاخوان ما عليه اللي يدير شي محتوى زوين وهادف اللي يستمر، غتجي النتيجة من بعد. احنا الحمد لله 3 سنوات تقريبا جالسين كنشوفوا بعينينا وكنستافدوا وكناخذوا افكار جديده، والحمد لله جا الخير، جا النفع. صبرنا 3 سنين، ماشي كنتش غادي تخرج ثاني غادي تعاود تبدا تجني الفلوس داكشي اللي كنتي كتجني قبل. non، تنجنيو البركه، ولكن بقينا غاديين تدريجي، شوية بشوية شوية بشوية بشويه، ترجعت الامور كيف ما كانت الحمد لله. لهذا الاخوان اللي بغى يدير شي محتوى، الله يجازيكم بخير، يدير شي محتوى اللي غيستافدوا منه الناس. وراه داك الفلوس داك الربح السريع راه دغيا كيوقف. كي كنقولوا بالعربيه، قليل مداوم ولا كثير مقطوع. لهذا الاخوان ديروا محتوى زوين يتبعوه الناس. انا والله سيدي لا اي محتوى تيكون زوين عند شي بنت شي ولد، والله الا كنت كندعمو، والله الا كندعمو بالقسم الراسخ. ولكن شي حاجة اللي سميتو ما بغيناهاش، ولا بغى يستمر هذا الشيء هذا، من الافضل انهم يوقفوا التطبيق تاع التيك توك. وراه انا ما كنربحش منه، ونتحدى شي واحد يجيب شي حاجة بانني انا كنربح من هذاك التيك توك، وما بغيتش نربح منه. مادام فيه هادشي هذا ما بغيتش نربح منه. كون ما ربحت منه كنعاود نكررها، راه كنتقل برا، كون درت compte حساب على برا وجيت خدمت به، ما غادي يعرفني حتى شي واحد. وعندي المشاهدات، تدخلوا التيك توك ديالي وتشوفوه، عندي المشاهدات وما بغيتش هذاك الشيء. لهذا الاخوان حاولوا تغيروا الافكار ديالكم، راه حتى الشباب والاجيال اللي طالعين تاثروا بهذا الشيء هذا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.